احنا يا ابوي هنمشي من حته دي مليان حيوانات. استنيه ليش اللي مرمي في الارض دي؟ انا يا جلي عرفنا يا ابو يا جزيل. انا والله مش عارف دي قط دي ولا تعلاب دي ولا فار دي، انا مش عارف والله. دي اقري ده اسد، ده اسد صغير، ده ياكله يا راجل. يكون هي ده اسد صغير. اسد صغير؟ انت عندك مخ ولا ما عندكش؟ اللي عندي مخ يا ابو. طب اسكت. طيب يا عم احنا ناخدها ونربيها، ده اسد صغير. ها انت مجنون، انت تربي اسد؟ طب بص انا قلت لي فيك، احنا ناخدها ونربيها عندنا. يا باي على افكارك دي، انت جبتها منين الفكره دي؟ ايوه ابوي عشان نخوف بيها العيال.